حبيبي، ما خليتك تستنى كتير مو هيك؟ لا أبدا، أنا أجيت قبل شوي. أهلين. ولدت باسطنبول، بس أول مرة بيجي على هالمكان. أنا اكتشفته جديد. عن جد كتير حلو، بجنن. أنت كيف صرتي؟ الحمد لله كتير منيحة. ليش ما خبرتيني عن مرضك؟ أه؟ شو السبب؟ ما في سبب خاص، على الأغلب ما حبيت ذكر حالي بمرضي. من لما وعيت على هالدنيا عم عاني منه، كتير تعبت وما عاد بدي اسمع حتى اسمه. ما علينا، توقعت انك تجي لعندي على المشفى بالليل. اجيت. شو؟ بس كان في جنبك مرت أخوكي ولهالسبب رجعت. يا ريت لو انك فتت على الغرفة. هازال إنسانة رائعة ومتفهمة، أنا حكيت لك عنها، كنت عرفتكن على بعض. والله ما بعرف بصراحة، ما حبيت أزعجكن أرماك. كنان، أنا كتير تعبت، ما عاد بدي خبي علاقتي فيك. معك حق، بس اصبري كمان رجاء. أرماك، بلكي عيلتك عرضت علاقتنا ببعض، ها؟ بلكي ما وافقوا على ارتباطنا، أو كانت ردة فعلهم كبيرة على علاقتنا. ما بظن بنوب، بعدين ما بتفرق إذا وافقوا ولا لا. أنا كتير بحبك كنان ومبسوطة جنبك.